The student exchange program, reflecting the thoughts both here in Saudi Arabia and the students we had from the United States of America. Two of the sponsors from Saudi Arabia were unfortunately overlooked, and we don't want to overlook them today. One being bin Malfouz and the other one Bait Hakim, both again sponsors of the student exchange program overall, which also delivered the youth highlights that we saw this morning. In the past 8 years, the Jeddah Economic Forum has built a reputation, if I can say it, as the agora, or the meeting point for thought leadership throughout the GCC. But that could not take place realistically if it did not reflect the ideals of the host city itself. The port city of Jeddah is home to 3 million people and is a key trade artery into the kingdom and, for that matter, into the region. Does its role change in the future because of all the developments we see in the 6 to 7 economic hubs that are being developed as we speak today? Is its role model going to be one of Saudi Arabia trade and industry, or looking and stretching out all the way to China, as His Royal Highness Prince Turki Al Faisal talked about this morning during an interview that we had with him? Let's leave it to the Mayor of Jeddah to give his response to those questions that we laid out, and then hopefully time for some question and answer afterwards. Let's welcome His Excellency Adil Faki to the stage, the Mayor of Jeddah and host city of the Jeddah Economic Forum. Thanks. Right after, if we can. Yes, I'll try to do that, yes. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا الذي ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا بفضلك علما. يسرني هذا اليوم أن أشارك منتداكم الكريم بكلمة قصيرة عن شركة جدة للتنمية والتطوير العمراني، والتي أعتقد أنها أداة مناسبة جدا لهذه المرحلة من التحديات التي تمر بها جدة ويمر بها الاقتصاد المحلي وتحديات التنمية في المملكة وفي المنطقة بشكل عام. كما أن الشركة كأنما صممت في الحقيقة لتعمل على تنمية الثروة عبر الشراكات والتحالفات تحقيقا لشعار منتدى هذا العام، ذلك أنها تعمل على تنمية الثروة للقطاع الخاص من جهة عبر الشراكات والتحالفات من القطاع الخاص، وتعمل كذلك على تنمية الثروة التي تخص مقومات وأصول المجتمع بشكل عام وخدماته من ناحية العمل البلدي. أنا لدي 15 دقيقة، المنظمين المؤتمر أعطوني 15 دقيقة، وأنا كنت حابب يمكن في أوفر من ال 15 دقيقة 5 دقائق أو 6 دقائق عشان أعطي فرصة أسمع سؤالين أو 3، فحمر بسرعة كبيرة على العرض اللي عندي. شركة جدة تأسست بمرسوم ملكي قبل حوالي عام وقليل أكثر من ذلك، وكانت في الحقيقة مبنية على استراتيجية شأنها تطوير أراضي الأمانة. بدأت الفكرة في الحقيقة بمشروع سنتكلم عنه بعد قليل يخص قصر خزام، وتم عرض هذا التصور على المقام السامي الكريم، وأقر خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز حفظه الله هذا المشروع في وقت عرضه، وأخذت البيروقراطية وقتها لإخراج هذا القرار وهذا الأمر السامي إلى حيز التنفيذ، أخذ حوالي 1.5 سنة. رؤية الشركة أن تكون شركة رائدة للتنمية والتطوير العمراني، وتعمل على أن تكون مكانة جدة فريدة ومتميزة بما يتناسب مع إمكانياتها المتعددة، ورسالتها بشكل دقيق
هو تحديد وهيكلة ودعم أعمال تنفيذ مشاريع تطوير وتنمية عمرانية مستدامة بمدينة جدة من خلال الشراكة مع القطاع الخاص. طبعا الشركة مملوكة بالكامل للدولة، يعني تملكها الدولة 100%. الشركة لها منظور مالي تريد أن تستخدم مواردها بشكل فعال وتحقق نمو مستمر للعوائد، وفي منظور لأصحاب العلاقة شركائنا في التطوير، سواء كان المجتمع أو مجتمعات المنطقة العشوائية التي يتم التطوير فيها، أو في الحقيقة الشركاء والمستثمرين أو الجهات الحكومية اللي تتعاون مع الأمانة. النقاط الأساسية في الحقيقة في الشركة إنها زي ما قلت مملوكة بالكامل للأمانة. في البداية تبدأ منطقة قصر حزام، ثم في أي مناطق أخرى في إدارة لها يتكون من 11 عضو، 5 من القطاع الخاص و5 من الجهات الحكومية وأمين جدة. تنفيذ أغراض الشركة يكون مباشرة عن طريق شركات فرعية، وتوجه المجلس الحالي إن ما تقوم بتنفيذ أي شيء بنفسها، إنها تقوم بعمل تطوير مشاريع عن طريق شركات القطاع الخاص. الأعمال الأساسية لها تطوير المناطق العشوائية وما يسميه المشاريع الريادية ومشاريع الإسكان الميسر وبعض المحاور الأخرى. المناطق العشوائية في محافظة جدة في حوالي 50 منطقة عشوائية وبيسكن حوالي 1,000,000 شخص. في بعض المشاريع هذه أو بعض المناطق هذه لها مقومات استثمارية وبعضها ليست لها مقومات استثمارية، ونحن سوينا حلول للاثنين. المناطق اللي لها مقومات استثمارية سيتم تحديدها وطرحها، وعلى سبيل المثال المنطقة الأولى تم دعوة المنافسين لها قصر خزام، ونأمل أن خلال شهرين نبدأ نوقع العقود مع الشركة التي يتم التحالف معه. طبعا هدف التطوير في المنطقة زي هدف التطوير في أي مناطق عشوائية، إعادة التنظيم، التخلص من المشاكل. هذا صورة مبدئية. المنطقة اللي بالخط الأزرق هذه منطقة قصر خزام، والمنطقة المحاطة بالخط الأصفر هي المنطقة التي سيتم التطوير فيها. هذا الوضع الراهن للمنطقة، وهذا الوضع الراهن لاستعمالات الأراضي في منطقة السبيل. وهذا تصور الله يرحمه الأخ المهندس عزيز كامل، يعني أقول كلمة شكر له، من لا يشكر الناس لا يشكر الله، كان وراء فكرة قصر خزام وتطوير قصر خزام. وهذا المشروع يعني احنا أخذنا الفكرة حقته، أنا لما كلفت بأمانة وحولناها فكرة الشركة وكذا، بس كان هو الله يغفر له ويرحمه وراء هذا المشروع. هذه كلها التصورات الأساسية اللي سواها الأخ عزيز كامل الله يرحمه. بالنسبة للمناطق اللي ليست لها مقومات استثمارية، في مناطق لا يمكن أن تتعامل مع القطاع الخاص فيها، لأنه الجدوى حقة البناء والهد وإعادة البناء ما هي كافية. الجدوى هذه ما هي تكفي، فنحتاج أن يصير في تدخل. فنحن في فكرة أنه يعني الدولة تيجي تحدد منطقة شارع كبير مثلا وتنزعه، ثم تقيم المشاريع اللي حوله اللي تصير تعطي في الحقيقة العائد المجزي. في مشاريع أخرى ممكن تدخل الشركة زي مشروع ما نسميه ضاحية جدة الشرقية، وهذا مجمع كبير الآن بيتم دراسته في طريق مكة جدة، حوالي 100 مليون متر، عشان إنشاء ضاحية كبيرة يمكن يكون فيها مناطق لوجيستكس ودعم ومستودعات وخدمات، يمكن مطار صغير للخدمات الخاصة. المحور الثالث هو مشاريع الإسكان الميسر، وهنا نبغى نسوي برضو تنافس بين الشركات في القطاع الخاص انها تاخذ بعض المواقع، ونحن نحدد ماذا نريد تطويره في هذه المناطق من خدمات والشركة اللي تعطينا افضل عوائد نخش معها شركاء. هذه امثلة لما يمكن ان يخرجوا مشاريع هذه في 3-4 مواقع تم دراستها دراسة مبدئية. في أفكار أخرى لا تزال تحت التطوير، يعني أشياء لسه ما كملناها الآن. موضوع زي شارع فلسطين، شارع التحلية، مجرى السيل. هنا يعني we are searching for business models جديدة، كيف نسوي مشاركة where we can create يعني نماذج من التعاون وأساليب دخل إضافية. الشركة عندها إمكانية تحدد مناطق عمل ثم تطور. هذه بعض الأفكار التطوير حقها حيخدم المدينة، لكن ممكن أنها تطلع فيها مساحات جديدة، وممكن يصير فيها مساحات إعلانية، وممكن فيها مناطق تملكها الأمانة نفسها على الموقع، وممكن استثمار هذه وعوائدها تذهب لتنفيذ هذه المشاريع.
فنحن في بعض المشاريع اللي ما عندنا مبالغ لها كافيه، هذا تغطيه مجرى السيل الان المشروع شغالين فيه. الكورنيش الشمالي في عندنا له، هذا الكورنيش الاوسط في بعض الافكار اللي تطورت له. الأعمال الشركة بشكل عام هدفها إنها تساعد في تقديم الخدمات للمدينة، وبتبحث عن آليات تمويل بمشاركة القطاع الخاص. هنا حاطين شوية معلومات عن الشركة وكيف نتواصل معاكم فيها بالنسبة لرجال الأعمال. أنا ما أدري إذا كان باقي لي وقت ولا لا، بس if I still have time I want to have a couple of questions. لكن اللي بدي أقوله إنه الشركة الآن اكتمل تأسيسها، بدأت مشروعها الأول، طلبنا شركات للتأهيل، أهلناهم، دعينا الشركات للتنافس اللي تم تأهيلها، دعيت 7 شركات. الآن خلال في شهر زمان المشروع الأول إن شاء الله خلال شهرين نتعاقد مع الشركة الأول، وهذا النظام يكون بالمشاركة، وثم نطرح المشروع الثاني والثالث، وإن شاء الله تكون عندنا 20-30 فرصة تطرح في السنتين الثلاث القادمة. نحن الفكرة الأساسية وراء المشروع هذا هو إننا نطور أداة تنظيمية للتعامل مع القطاع الخاص تخرجنا من بعض القيود البيروقراطية الحكومية وتسمح لنا بمساحة أكبر من الفعالية والإبداع، وهذه حدوده هي حدود إبداع القطاع الخاص ومشاركته. شكرا لكم. Please come and sit down. Thanks. I'd like to answer one question before we move on. But, yeah, thank you for the microphone. It's such a fascinating time in history, and it's quite a big challenge because of the youth population that we have here. Better than 50% are below the age of 20. And the culture I'm from, that's an opportunity because of the vibrancy of an economy and training them and getting them ready. But the King has actually put forward a very big roadmap and a puzzle that's being put together in the country right now. Does it change, if I could put it this way, the unique selling proposition of Jeddah with the different environmental, educational, and economic centers being built around the country right now as we speak? Does the role of Jeddah change as a port city? Does it change as a trade hub and artery because of what's being built in the future? How do you redefine what Jeddah's role is going to be? This is the mic I think I should speak to. If the question really here refers to things like King Abdullah City or King Abdullah University for Science and Technology, we see these initiatives as additional, actually, contributors to the momentum of growth and development. Jeddah will not be replaced by start-up initiatives of whatever size they are, and however significant and important they are. This is a city that has been there for more than 1,400 years, and you cannot really minimize its role or diminish its contributions. Actually, I see a lot of opportunities that we reposition ourselves so that we consider these satellites around us as sources of differentiation, sources of strengthening. And now many metropolitans have expanded in terms of their length over the coasts in many ways for areas that as actually long as the distance between these satellites and Jeddah is now. So I